السلام عليكم. لعبة ميتال جير هي سلسلة ألعاب ضخمة وتعتبر مسؤولة عن بعض أعظم القصص والابتكارات في عالم الألعاب. القصص المعقدة ذات الطابع العسكري هي جزء من نجاح السلسلة، لكن في بعض الأحيان القصص بتكون معقدة بشكل كبير لدرجة إنك صعب تربطها ببعض. الشخصية المعروفة في بيج بوس كان جزء من صراعات عديدة في عدة أجزاء من ميتال جير، وفعليا انك تتبع احداث الخط الزمني لسلسلة ميتال جير مش سهل ابدا اذا ما كنت قادر انك تتبع قصة البيج بوس من بدايتها لغاية احداث جراوند زيرو. فهذا المقطع مخصص إلك لاني راح اشرح ملخص سريع لاهم الاحداث من حياته، بداية من احداث ميتال جير سوليد 3 سنيك انتر، مرورا بميتال جير سوليد بيس ووكر، واخيرا للاحداث اللي حصلت في جراوند زيرو وبانثوم بين. من خلال هذا الفيديو راح أساعدك تفرز أحداث مسيرة سنيك عشان تقدر تتبع القصة بشكل أفضل. قبل ما نبدأ الفيديو بنذكركم بضرورة اللايك على الفيديو والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات، ويلا نبدأ. في عام 1950 نشأت شخصية البيج بوس والمعروف وقتها باسم جاك، وبدأ مسيرته العسكرية لما شارك في حرب كوريا وهو مراهق، وبعدها انضم لوحدات القبعات الخضراء والمعروفة باسم جرين بريس، وكان عمره وقتها 15 سنة. في هاي المرحلة قابل شخصية نسائية اسمها ذا بوس وصار تلميذها المطيع، ودربته على القتال والتدمير وتقنيات جمع المعلومات. طبعا ذا بوس تعتبر أم كل القوات الخاصة، وكان إلها مسيرة عسكرية مميزة كقائد لوحدة كوبرا يونيتي اللي شاركت في مهمات عالية الأهمية خلال الحرب العالمية الثانية. خلال فترة وجود جاك مع ذا بوس تعاونوا على تطوير أسلوب قتال فريد من نوعه في الاشتباك القريب، وصار هذا القتال معروف باسم سي كيو سي. في 12 يونيو من عام 1959 الحكومة الأمريكية خانت ذا بوس واستعملتها في مهمة كانت متورطة فيها مع الاتحاد السوفيتي. بعد ما فشلت المهمة الحكومة تركتها وخلتها تعتبر خائنة قدام فريقها عامة وجاك بشكل خاص. وبنفس الوقت كان في اختلاف كبير في أفكار ذا بوس وجاك. هي كانت عندها مبادئها الخاصة وكانت تؤمن أن الجنود لازم يكونوا أحرار وما يكون عندهم ولاء لأي وطن أو حكومة. أما جاك كان لسه مؤمن بفكرة الولاء لبلده، وكان مقتنع أنه لازم يكون مخلص للدولة. وبالنتيجة الاختلافات الكبيرة في أفكارهم خلت الفراق هو السبيل الوحيد بينهم. بين عام 1962 و 1964 انضم جاك لوحدة قتالية اسمها فوكس تحت قيادة شخصية اسمه الرائد زيرو. في أغسطس من عام 1964 صارت المهمة المعروفة باسم الرسالة الفاضلة، وهي العملية كانت مشتركة بين CIA والفوكس. شارك فيها جاك وكانت تتطلب التسلل العميق لمدينة تسيلي نويارسك داخل الاتحاد السوفيتي، وعلى أثرها تم إعطاء اسم الكود نيكيد سنيك واللي صار مشهور باسم سنيك. كان الهدف من هاي المهمة هو إنقاذ عالم الأسلحة السوفيتي المنشق واللي اسمه نيكولاي ستيبانوفيتش، وكان هو اللي ابتكر صاروخ سويوز ودبابة شاغوهاد المزودة بالنووي واللي كانت قيد التطوير في هذاك الوقت. بعد تسلل سنيك للمنطقة نجح في إنه يحدد مكان العالم عشان يحرره من قبضة حراس الKGB، ولكن قبل عملية الانسحاب بتتسارع الأحداث وبيلتقي سنيك وجها لوجه مع قائدته السابقة ذا بوس واللي كانت تقدم الدعم اللاسلكي بشكل ودي أثناء العملية، إلا إنها قطعت الاتصال في منتصف الطريق وكشفت لسنيك إنها قررت تنشق وتنضم هي ووحدة الكوبرا لوحدة الGRU السوفيتية بقيادة ضابط المخابرات العسكرية الروسية فولجن. خلال هاي الأحداث تم الإطاحة في سنيك وإعادة القبض على سكولوفو، وفولجن أخذ مشروع سكولوفو وما اكتفى بهيك، ولكنه أطلق سلاح نووي أمريكي من نوع ديفي كروكيت على المدنيين الروس، وهذا الموضوع عمل كارثة دولية. ومن الآثار الكارثية لمهمة الرسالة الفاضلة إنها كانت راح تؤدي لإعدام سنيك وقائده الرائد زيرو. بعد هذا الفشل الذريع في هاي المهمة تم إرسال سنيك مرة ثانية لنفس المنطقة، وكانت هاي العملية اسمها سنيك إتر. في الساعة 11:30 مساء من تاريخ 30 أغسطس عام 1964 انطلق سنيك مرة ثانية لتسيلينو يارسك عشان ينفذ عملية سنيك إنتر، وكان الهدف المباشر لهاي العملية أنه يقضي على تهديد سلاح شاغوهاد النووي، بالإضافة أنه يقتل زعيمته السابقة ذا بوس. أول مهمة لسنيك كانت أنه يتواصل مع عميل من CIA كان يحمل اسم الكود آدم، ولكن بسبب الظروف الأمنية والتشويشات اللاسلكية ما قدر أنه يتواصل معه. ولكنه بعد فترة تعرف على عميلة اسمها إيفا واكتشف إنها شريكة آدم. خلال هاي الأحداث واجه سنيك مجموعة من المقاتلين الأعداء ومنهم الرائد أوسلوت والوحدة المقاتلة التابعة إله. طبعا بعد عدة مواجهات مع هذا الرائد الشاب تمكن سنيك من التغلب عليه وبكمل طريقه في عدة معارك ضد أعداء وحدة كوبرا، وبتمكن من القضاء على ذا فيوري وذا إند وذا فير وذا بن. بعد المعارك الطاحنة هاي كلها تمكن فولجن من القبض على سنيك وتعذيبه،
ووجه أوامر لذا بوس إنها تقتلع عيون سنيك عشان يتأكد إنها مش جاسوسة. وفي محاولة مترددة منها وهي بتقرب على عين سنيك هجمت عليها تاتيانا ومسكت إيدها. وخلال هاي الأحداث أوسيلوت كان يشعر إنه تاتيانا جاسوسة وصار يلعب معها لعبة الروليت الروسي. ومن حسن حظها إنه سنيك كان مركز معه وعارف المسدس اللي فيه رصاصة وقدر إنه يهجم عليه وهو مقيد. بس للأسف ولسوء حظه إنها الرصاصة عن طريق الخطأ أصابت عينه اليمين. وهذا هو الحدث القوي اللي خلى سنيك يلبس النظارة السوداء ويصير من خلالها مميز عن غيره. بعد كل هالمعمعة هاي قدر سنيك انه يهرب من الحجز ويفخخ السي 3 داخل المستودع اللي فيه دبابة شاغوهاد. بعد هيك بتوجب على سنيك انه يخوض معركة مع فولجن، ولكن في النهاية تمكن من اسقاطه وكمل طريقه عشان يفجر الشحنات، لكن التفجير ما كان كافي لتدمير الدبابة. بتسارع الأحداث بلتقي مع إيفا، وفي هاللحظة بتوصل دبابة شاغوهاد لكامل قدرتها التشغيلية وبداخلها فولجن، وما كان على سنيك وإيفا إلا إنهم يواجهوا فولجن داخل الدبابة. بعد معركة طاحنة تمكن سنيك إنه يقتل فولجن ويدمر الدبابة تماما. مع إنه سنيك نجح في تحقيق كل أهداف مهمته، ولكن في هدف واحد ما قدر ينفذه، وهو قتل معلمته السابقة ذا بوس بسبب الصلة العاطفية الكبيرة اللي كانت تجمعه فيها. كان متردد إنه يقتلها، بس بما إنه مفروض عليه تنفيذ الأوامر العسكرية، في النهاية صارت مواجهة حتمية بينهم داخل حقل من الزهور بالقرب من منطقة الإخلاء. مهارات ذا بوس القتالية خلت المواجهة المباشرة صعبة، لكن سنيك استخدم كل مهاراته في النهاية عشان يهزمها. وبعد هاي المعركة تم تكريم سنيك بجائزة وسام الخدمة المتميزة، وتم منحه لقب البيج بوس. في هاي الأحداث البيج بوس قرر أنه يترك مسيرته العسكرية في أمريكا ويروح اتجاه ثاني، فأنشأ منظمة اسمها عسكريون بلا حدود مع مساعدة كازوهيرا ميلر. هاي المنظمة تعتبر شركة عسكرية خاصة وما عندها دولة أو سبب تقاتل عشانه. في 4 نوفمبر من عام 1974 ميلر كان على اتصال مع شخصين من كوستاريكا، وهم رامون غالفيز وباز أورتيغا. هذول الأشخاص كانوا محتاجين مساعدة المنظمة عشان يواجهوا قوة مسلحة مجهولة دخلت على كوستاريكا، لكون بلدهم ما بيقدر يكون عنده جيش بسبب دستوره السلمي. بعد فترة اكتشف بيج بوس إنه رامون عضو في الكي جي بي، وإنه إذا تحالف معه راح يعرض منظمته للإعدام مع أمريكا. لكن رامون قدر يقنعه بالتدخل لما شغل تسجيل صوتي لذا بوس. هذا الصوت اللي كان له تأثير عاطفي قوي على بيج بوس لأنه ذكره بمعلمته وقائدته السابقة. بعد قبول البيج بوس التدخل، رامون قدم لمنظمته محطة بحرية قديمة واللي بدأوا يستخدموها عشان يبنوا القاعدة الأم، واللي هي المقر الرئيسي لعملياتهم. المنظمة كانت بتجند الأعضاء إما عن طريق اختطاف جنود العدو من ساحات القتال باستخدام نظام فولتون للإنقاذ الجوي، أو عن طريق قبول المتطوعين. بيج بوس تعاون مع مقاتلي الجبهة الوطنية للتحرير السانديني اللي كانوا هاربين من نيكاراغوا. بعد هيك قابل أماندا فالنسيانو زعيمة المقاتلين وأخوها الصغير تشيكو، وكانوا الاثنين يساعدوا سنيك بشكل مباشر طول المهمة. بيس سنتينيل هي وحدة تابعة لوكالة المخابرات المركزية، وهي المنظمة اللي وراء الوجود العسكري السري، بالإضافة بأنهم وراء تهريب أسلحة نووية لعدة دول. رئيس محطة بيس سنتينيل في أمريكا الوسطى كان اسمه هوت كولمان، وكان يشتغل مع العالم هيوي والدكتورة سترينغلوف على تطوير بيس ووكر، وهو نوع جديد من ميتال جير واللي تم تصميمه خصيصا عشان يكون أداة للردع النووي. هيوي كان يشتغل بشكل مباشر على بناء بيس ووكر من الناحية الميكانيكية، والدكتورة سترينغلوف ابتكرت نظام الذكاء الاصطناعي اللي بيستخدمه مشروع بيس ووكر عشان يكون قادر على الردع النووي بشكل تلقائي. والصدمة انها اختارت ذا بوس عشان تكون نموذج للذكاء الاصطناعي، لانها كانت شايفة انه ذا بوس هي الشخص الاكثر منطقية في اتخاذ القرارات الصعبة. والصدمة الاكبر انه الذكاء الاصطناعي كان يمتلك نفس نبرة صوت ذا بوس. وبعد هيك تم الكشف انه هذا هو الصوت اللي احتال فيه رامون على البيج بوس لما سمعوا اياه واقنعوا انه يشارك معه. اما كولدمان فكان عنده هدف ثاني تماما، كان بده يشن هجوم نووي عشان يثبت قدرة بيس ووكر في تنفيذ استراتيجية الردع النووي بشكل آلي. لكن هيوي وسترينغلوف ما كانوا على علم بخطة كولدمان ولا كانوا متورطين فيها. بعد هيك سافر البيج بوس من كولومبيا لنيكاراغوا عشان يواجه مجموعة من الأسلحة المدمرة اللي بتتحكم فيها أنظمة الذكاء الاصطناعي. أثناء عملية إيقاف بيس ووكر اتضح أن رامون غالفيز اسمه الحقيقي فلاديمير،
بالإضافة بأنه كان شريك مع كولدمان في تطوير بيس ووكر، وأخذ خطة كولدمان وحاول يشن ضربة نووية ضد كوبا اللي كانت أكبر حليف للاتحاد السوفيتي. هذا الهجوم كان له تداعيات خطيرة بحيث أنه انتشرت مشاعر العداء لأمريكا بشكل كبير، وهذا ساعد الاتحاد السوفيتي أنه يفوز في الحرب الباردة. وفي مواجهة متوترة أماندا ورفقائها من ساندينيستا قدروا يقبضوا على فلاديمير. أما كولدمان فكان مصاب بجروح خطيرة بسبب رصاصة تعرض له من فلاديمير، وبعد ما مات بيس ووكر كانت على وشك إطلاق قنبلة نووية، ولكن البيج بوس واجه البيس ووكر وقدر أنه يمنعه من إطلاق الضربة النووية. بيس ووكر استمر في إرسال بيانات خاطئة عن مسار الصواريخ النووية للجيش الأمريكي، بالمقابل الجيش الأمريكي كان قريب على شن ضربة انتقامية. مع مرور الوقت وظهور اليأس صار الذكاء الاصطناعي اللي داخل بيس ووكر واعي تماما، وقرر النظام بشكل طوعي أنه يتوجه للمحيط عشان يغرق نفسه بالكامل، وبهيك تم إيقاف بيانات المسار الخاطئة وحرفيا منع حدوث حرب نووية شاملة. بعد هاي الأحداث انضم كل من هيوي وسترينغلوف لمنظمة بيج بوس كأعضاء في قسم الأبحاث والتطوير عشان ينشئوا ميتال جير خاص فيهم، وأطلقوا عليه اسم ميتال جير زيك. بناء هذا النموذج كان عن طريق إعادة جمع أجزاء الذكاء الاصطناعي من البيس ووكر اللي تم تدميرها. بعد ما انتهت هالأحداث المأساوية تم القبض على فلاديمير وحجزه في السجن داخل القاعدة. وبخصوص باز قررت إنها تظل مع المنظمة في القاعدة. بعد عدة محاولات هروب من فلاديمير بين إنها باز كانت جاسوسة لصالح سايفر، وهي المنظمة الغامضة لها علاقات قوية مع الولايات المتحدة، وكانت بقيادة الرائد زيرو واللي كان هدفه يتعاون مع البيج بوس. باز عرضت على بيج بوس إنه يرجع يتعاون معها كأصدقاء زي زمان، لكن البيج بوس رفض. بعد هيك باز خطفت مشروع ميتال جير زيك المكتمل وحاولت تطلق صاروخ نووي ضد الولايات المتحدة وتتهم منظمة البيج بوس بهذا الهجوم، لكن البيج بوس وميلر لاقوا طريقة عشان يوقفوها، وفي النهاية باز وقعت في البحر ومن المفترض إنها ماتت. في 16 مارس عام 1975 بيج بوس بوصلوا خبر إنه باز ما زالت على قيد الحياة وموجودة في معسكر كامب أوميغا، وكلف تشيكو بمهمة تحريرها ولكنه فشل وتم القبض عليه. في الحالة هاي قرر إنه هو يروح شخصيا في منتصف الليل ويخترق المعسكر عشان يحرر تشيكو وباز، لكن الأمور ما كانت سهلة زي ما كان متوقع. بمجرد ما تمكن من الدخول حرر تشيكو وما لقى باز، ولما قرر إنه ينسحب مع تشيكو بدأ الهجوم على المعسكر من قبل منظمة سايفر واللي كان وراها شخصيات قوية ومعروفة زي هوت كولدمان وفريقه. البيج بوس ما كان عنده وقت كثير والأحداث قاعدة بتتسارع بشكل غير متوقع. خلال هاي الأثناء تم الكشف عن أنه باز كانت فعلا جزء من منظمة سايفر وأنها كانت عميلة مزدوجة من البداية. البيج بوس حاول أنه يوقف الهجوم ويحمي أصدقائه، لكن الهجوم كان متزامن مع عملية تدمير. في اللحظات الأخيرة من الهجوم تم تدمير القاعدة الأم واللي كان فيها ميتال جير زيك، وبسبب الانفجار الكبير في القاعدة البيج بوس انصاب بجروح خطيرة وانتهت الأحداث هون وكان مصيره مجهول. بدخولنا للجزء الخامس بنتسلسل في الأحداث واللي بتبدأ مع استيقاظ البيج بوس من غيبوبة دامت 9 سنوات داخل مستشفى بريطاني في قبرص عام 1984، ولما شاف حاله تفاجأ بأنه فقد إيده اليسار وركبوا له شظايا معدنية في أجزاء من جسمه بسبب الانفجار اللي صار. خلال وجوده في المستشفى تعرض لمحاولة اغتيال من قبل عميلة اسمها كويت، لكن وبشكل مفاجئ بيتم مساعدته من قبل رجل غامض اسمه إسماعيل، وخلال هروبهم بيواجهوا قوات سايفر وكيانين خارقات للطبيعة واللي هم الطفل الثالث والرجل المشتعل. وبعد معركة طاحنة ومطاردات تخطف الأنفاس إسماعيل تعرض لإصابة واختفى في ظروف غامضة. بعد هيك وبشكل مفاجئ تظهر شخصية جديدة اسمه أوسيلوت وبينقذ سنيك من الرجل المشتعل. بتسلسل الأحداث هاي بنضموا لمنظمة دايموند دوغز واللي أسسها كازوهيرو ميلر داخل قاعدة بحرية. بعد مكوثه في المنظمة بتبنى بيج بوس الاسم الرمزي فينوم سنيك وبيبدأ في البحث عن منظمة سايفر. بعد هيك بنخرط في الحرب السوفيتية الأفغانية والحرب الأهلية الأنغولية. في هالأثناء بسمع إنه القناص الصامتة كويت لسه عايشة وقرر إنه يضمها لفريقه، بالإضافة للعالم هيوي والخبير كود توكر. وخلال بحثه عن منظمة سايفر بيكتشف إنه كان قائدهم الرائد زيرو، ولكن تم الإطاحة فيه وعزله عن القاعدة عسكريا وسياسيا.
بالإضافة بأنه فصيل XOF بقيادة سكول فيس هو المسؤول عن تدمير MSF منظمة البيج بوس السابقة. طبعا سكول فيس كان يخطط لإطلاق طفيلي عشان يقتل كل اللي بيحكوا اللغة الإنجليزية، وكان ناوي يستخدم السلاح النووي سايلانتروبس عشان يفرض ردع نووي بحجة أنه يحقق السلام العالمي مع الحفاظ على الثقافات المختلفة. لكن خلال مرحلة اختبار السلاح الطفل الثالث بخون سكول فيس، وهذا الأمر أدى لإصابته بجروح خطيرة، وعلى أثرها تمكن سنيك من هزيمة سايلانتروبس واستعادة عينتين من الطفيلي، ولكن العينة الثالثة تم سرقتها من قبل الطفل الثالث واللي هو نفسه إيلي، بالإضافة بأنهم سرقوا سايلانتروبس وهربوا فيه، ولكن سنيك لحقهم وقدر انه يدمر السلاح. في نفس الوقت قاعدة دايموند دوغز كانت تواجه مشكلة كبيرة لانه صار بداخلها وباء طفيلي، وهذا الوباء كان مميت وبيهدد حياة الجنود. فينوم سنيك اضطر انه يقتل العديد من الجنود عشان يحتوي الوباء ويمنع انتشاره. بعد هيك تم اتهام العالم هيوي بانه هو المسؤول عن نشر الوباء، لانه كان في شكوك حول تورطه في الامور الغامضة اللي صارت داخل القاعدة، من ضمنها اتهامه بانه متسبب بتدمير MSF وقتل زوجته الدكتورة سترينغلوف، وبسبب هذا الحكي كله تم نفيه من قاعدة دايموند دوغز. بعد الأحداث والنكسات والمفاجآت اللي صارت كلها، تظهر المفاجأة الكبرى بأنه فينوم سنيك طلع مش هو نفسه البيج بوس الحقيقي. في مشهد النهاية الحقيقي للعبة تبين أنه فينوم سنيك هو جندي تعرض لجروح أثناء وجوده في الطائرة مع البيج بوس في نهاية أحداث ميتال جير جراوند زيرو خلال تعرضهم للهجوم من قبل منظمة سايفر. وبناء على هذا الحكي استغلوا إصابة هذا الجندي وعملوا له عمليات تجميلية وتلاعب بالذكريات عشان يكون بديل البيج بوس الحقيقي. وبالمقابل البيج بوس كان يخطط لحرب خاصة هدفها تأسيس عالم جديد بعيد عن السيطرة العالمية والسياسات الكبرى، وكانت هالحرب تشمل بناء جيوش خاصة تحت قيادته، وكان هدفه هو تحرير الجنود من الانتماء لأي حكومة أو قوة عالمية. الأسباب اللي دفعته لعمل هذا الشيء لأنه كان مؤمن بفكرة تشكيل جيش خاص فيه ويكون بعيد عن أي سيطرة سياسية. وفي النهاية وبعد كل اللي مر فيه سنيك من معارك وتضحيات، اكتشفنا أنه القصة أكبر بكثير من اللي كنا متخيلينه، لأنها ما كانت بس عن الحروب والأسلحة، كانت عن الهوية والأيديولوجيات والخيانة والبحث المحموم عن الحقيقة. وكل اللي صار كان جزء من لعبة معقدة بتحركها قوة خفية ما كانت دائما واضحة قدامنا. شكرا لمتابعتكم. إذا عجبتكم القصة لا تنسوا تدعمونا بلايك واشتراك بالقناة، واكتبوا لنا تعليقاتكم الجميلة لأني بكون سعيد وأنا بقرأها. السلام عليكم ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.